حبيبي؟ حبيبتك راح تروح منك. شلون؟ يوميا يجون يخطبون 14 طيار. 14 طيار؟ واثنين دكاترة، الحق لا يطين ابوي. لك ما عندي بي من اجي اخطبك. مالك شغله، بس تعال. شو تريد؟ بويا رحمه لوالديك روح اخطب لي عسل. ويا ليه ما نخطبها لك اذا انت ولا الف غرفة ما عندك؟ بويا هي قالت لي تعال اخطب وما لك دخل بكل شيء. اشوف راح تنهان هاي اللحية الكريمة. يلا امشي. ايش عندكم جايين؟ جاي نبوك. شو تبوك؟ عمه قالوا اني اكيد جايين خباطه. خباطه شنو؟ يقصد خطابه. ايه وش تردون؟ رايدين عسوله. وش تسوون بيها؟ نحط بيها سايق. شلون؟ شنو تحط بيها سايق؟ لا عمه قابل كيه هي احنا رايدين على سنة الله ورسوله. ايه عمي وش عندك؟ شنو ايش عندي؟ بيت عندك؟ لا والله خالق قاعد ويا اهلي وانام على السطح. سيارة عندك؟ لا والله ما عندي. انت عندك شغل؟ لا والله ما عندي، كنت اشتغل ويا عمي وبطلت. وش يشتغل عمك؟ يشتغل حرامي. حرامي؟ زين فلوس عندك؟ والله يا خالق كل شيء ما عندي ولا.